السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد ليكزارسيس غادي نشوفو واحد لا نوسيون جديدة. في بحال اللي كنا شفنا ديجا في هاد ليكزارسيس سي جو ما رابيل بيان. المهم ما عقلتش فينا اكزارسيس درناها فاستعملنا لا بيبليوتيك مات. في هاد ليكزارسيس هذا غنتعرفوا على واحد لا فونكسيون جديدة في لا بيبليوتيك مات. غادي نشرحها ابخي غادي ندوز ليكزارسيس اللي هي لا بويسونس. لا بويسونس فيها خدمة الا بغينا نديروها يعني نورمالمون الوغ من الاحسن نستعملها واجدة من لا بيبليوتيك تعطيها ليا لا بيبليوتيك مات بوان اش. الوغ عندنا ان نومبر باغ اكزومبل 6. بغينا نديرو 6 او كاري. اش كنديرو بحال هكا كيف ما تعودنا على 6 او كاري ايغال 36. مي هنا في اللونغاج سي ما عندناش هاد القضيه هادي. ديجا بعدا حنا في الكلافي يلا عندنا هاد 6 عندنا غير جوج هي اللي كنقدروا نديرو الكاري. مي شي حاجه اخرى في لا بويسونس ما نقدروش نديروها. الو شنو الحل؟ بالنسبه للالغوريثم كناش نديرو هاد الشابو وتنديرو الرقم اللي بغينا كتسمى 6 على بويسونس 3. مي هنا في لونغاج سي كلشي مختلف. اش كنديكلاريو بيبليوتيك مات غنديرو انكلود. غنشوفها في ليكزارسيس هادي. تنديرو 6 او كاري ولا مثلا 6 على بويسونس مثلا ان ولا على بويسونس 2 ايغال كي تنكتبوها بو اونتر بارونتيز بوين فيرغول كنجيو نديرو 6 فيرغول 2. اش كيبان لينا من هنا ان لا بويسونس كتحط على اليمين والعدد اللي غنحسبوه هو اللي كيتحط في الاول هنايا على اليسار وكنديرو بو. الوغ هادي ايغال هادي ايغال 36 لا ميم شوز. بغينا نديرو جوج على بويسونس مثلا 100 كنديرو بو اونتر بارونتيز جوج فيرغول 100 كتقرا جوج و 600. الوغ غنمشيو دابا ليكزارسيس نمشيو للبروغرام غنديكلاريو هنايا لان ليكزارسيس قال لينا نقراو هكا لينونسي. Écrire un programme qui lit un entier positif n et qui affiche la somme des n premiers puissance de 2. Exemple درنا مثلا عطينا 5 درنا جوج أس صفر زائد جوج أس واحد زائد جوج أس جوج تيوصل لخمسة ويعطينا توتال. يعني افيشي لينا هادشي لا يعطينا غير توتال ديريكتومون. الوغ نمشيو للبروغرام غنديرو هنايا غنديكلاريو اي لان غنخدمو بوكل. هذا ان هو اللي كيدخل لوتيليزاتور وهاد لا سوم هي لا سوم ديال هادوك لي زونتي ديال لي بويسونس. الوغ غنقراو ان دوني ان نومبر غنبداو من فور. هنايا غنديرو اي غنبداوها من زيرو. علاش؟ لان ليكزيرسيس قال لينا غنبداو حنا من زيرو. شنو اللي ديما حنا اي كنرومبلاسيو بلينونسي ديال ليكزيرسيس داكشي اللي كيبقى يتانكريمونط داكشي كيبقى يتزاد. عندنا هنا اللي كيتزاد هما الاس زيرو واحد جوج تلاتة. الوغ بادي من زيرو غنبداو حنا من زيرو. مسالي في خمسة غنساليو خمسة هي ان يعني كيدخل لوتيليزاتور غنساليوها بواحد لا فاريابل سميتها ان حنا ما عارفيناش غنديرو لها هنايا ان. الوغ كيف ما درنا هنا هو تاكزيكوتا ان يعني غنديرو اصغر او تساوي ماشي اصغر قطعا يعني هذيك ان غتوصل لها اي. الوغ غنديرو صوم كتساوي زيرو. صوم غنسوا صوم بلس كيف ما شفنا قبيله في الشرح بو ديال جوج اس اي يعني كل دوره غيدير لنا جوج اس واحد جوج اس جوج اس جوج اس تلاتة. حنا غنبداو من صفر غيدير جوج اس صفر وهادشي اللي كيتعطى لنا كيتكالكولو كيتزاد على لا صوم وهادشي بطبيعه الحال اونتي. وفي لافيشاج غنجيو نافيشيو صوم غنلقاوها واجده وفيها التوتال ديال هادشي اللي حسبنا اللي حسب لينا البروغرام اون فيت. نديرو اف 9 اكزيكوتيو نديرو باغ اكزومبل لونسي ديال ليكزارسيس عطانا خمسة خاصها تساوي 63. غنجيو نديرو 5 عطينا لا سون دي بويسونس اي 63. الوغ ليكزارسيس ساهل
ما تيحتاجش بزاف، انما في حاجه جديده اللي تعرفنا عليها هي باو، ومازال غنشوفوا بزاف ديال الحوايج. وما نساوش هنا نديكلارو بيبليوتيك مات. هاد لا بيبليوتيك ميهمش نسبقوا وحده على وحده، ماشي مشكل. وكان كاين باغ اكزومبل دي فيرسيون في هاد يعني في هاد اللوجيسيال ديال ديف سي بلس بلس، نقدروا نمسحوا لي بيبليوتيك ونديروا اكزيكوتي ويت اكزيكوت البروغرام، داكشي في انتيغري. وكاين دي فيرسيون اللي ما فيهمش، الور باش نتفاداو هادشي ضروري نديكلاراو لي بيبليوتيك اللي غنخدموا بهم. والسلام عليكم ورحمه الله.